السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، عدنا إليكم فيديو جديد. طبعا الفيديو اليوم بدي افرجيكم عن عملة المصاري اللي بيقولوا عنها مش نافعة. طبعا هاي الخمسة بكونش فيها حاجة، بس ايش بيقولوا عنها؟ مزورة. 2 شيكل بروح اشتري فيهم مثلا، اروح اشتري فيهم حلاوة حلوة، بيقولوا لي في شيء ال2 شيكل فيها ضربة او مش كويسة او بتمشيش، هاي العملة بتمشيش مع التجار. ماشي، بنروح نبدلها، مثلا بنروح نجيب احسن عملة نحطها معاهم وبناخد بدالها، نشتري حاجة وبفكلنا اياها، بروح يعطينا عملة خربانة، ولما نقول له بدلنا اياها بقول لا، انه هاي العملة احسن عملة في السوق. طبعا والورق اللي كتب على حبيبته رسائل بال100 شيكل، بال50 شيكل، بال20 شيكل، الا لما يكون كاتب اشي او يكون محروقة او يكون مثلا طعوجة ومجعلكة وعليها سمار، واللي حاطط لك كوباية شاي عليها مطبع لك اياها كأنه ختم، ويقولوا لك هي احسن عملة، واخر شي لما اعطيهم اياها بتمشيش. وهاي العملة جاية من 1900 وحطبة، وهاي شغلنا على الحطب. طبعا غلبنا لما جبنا هذول العملة مش صالحة، وجبنا لأنه ال5 شيكل فيش فيها حاجة، بس بيخترع لك حاجة عشان ما تمشيش وبتضلت بتمشي، بس هما بيحبوش، بيقولوا التجار بتمشيش. المفروض نعمل حلقة نهفات خان يونس عشان العملة ونهفات النزوح طبعا، لأنه على الفاضي بيقولوا لك إنه العملة بتمشيش مع التجار، والتجار برضوش ياخدوها. اللي معه مصاري جديدة باكل هوا. واكره حاجة بكرهها إنه لما أروح أشتري لحمة وأرجع بثلاث أرباع العملة على الفاضي بتمشيش، وبرجع للزلمة، الزلمة بيقول لي لا ما تاخدهاش، هاي بتمشيش أساسا. زي ما صارت ب50 شيكل مرة رحت منزوعة طلعت، لو بقول هاي العملة مرة اجت عندي مرة واخدتها ولا هاي لبستها كمان مرة. العملة بتلف وبترجع. طبعا زي ما انتم شايفين هاي الأكلة، طبعا في الشمال سعرها يمكن 100 دولار أو أغلى، أما في الجنوب الحمد لله أنها توفرت على الأقلية وحقها من 100 شيكل لأكثر. فحسب التجار إذا كانوا أولاد حلال بيرخصوا في السعر، أما إذا أولاد يعني بدناش نسب، إذا أولاد مش محترمين بغلوا السعر. الخشب والحطب أكم الكيلو، أيام زمان الكيلو ب2 شيكل، أما هالقيطة الرطل ب12. طبعا أصدقائي لا تنسوا ال like و share و subscribe وادعونا بالفرج القريب.